مرحبا بكم على قناة الأخبارية الحياة لا فيك كيفما تعودتوا في كل يوم معنا أخبار وأحداث جديدة أو متنوع اليوم بيش نحكيه الاتحاد الشغل اللي رحب برجة بموقف حركة النهضة دعم لتجريمة التطبيعة واللي وفقتهم اليوم بيش يعملوا مبعاظهم مسيرة لتجريمة التطبيعة ضد فلسطين حيث قال الناتق الرسمي باسم الاتحاد العام التونسي لشغل سيمي طهري يوم الثلاثاء أمس 18 ميل 2021 أن الاتحاد يرحب بموقف حركة النهضة الدعم لسن مبادرة تجريحية تجريم التطبيع مع إسرائيل في إطار دعم القضية الفلسطينية وقال سيمي طهري أيضا في تسريح ليوكيلة تونس أفريقيا للأنباء أن الاتحاد يرحب بأي موقف دعم لسن قانون يجريم التطبيعة مع الكيين المحتل مؤكدا ضرورة أن يقتصر تأييد الأمر على إعلان اللي النوية إن شاء الله كيف ما قلت يقعدوش حضل كليمة كهو أحنا حاشنا بتطبيق وحاشنا بموقف سارم وأشار الأمين العام المساعد للاتحاد سيمي الطهري إلى أن أعلان حركة النهضة الحزب الأكثر تمثيلا في مجلس النواب عن دعمها لسن هذه المبادرة من شأنها الاستجابة لمطلب تجريم التطبيعة التي تنادي به كل القوى الشعبية والأحزاب الوطنية مذكر بأنه يجب نفذ الغبار عن رفوف مجلس نواب الشعب حيث توجد حاليا مبادرة لتجريم التطبيعة مقدمة من طرف الكتلة الديمقراطية وكانت حركة النهضة قد أعلنت على لسان رئيس كتلتها أيماد لخميري عن دعمها لأي مبادرة تجريحية تنص على تجريم التطبيعة معتبرا أن جميع العطراف السياسية في تونس وكل مؤسسات الدولة ضد التطبيع مع الكيان الصهيوني داعيا كل الكتلة النيابية والأخرى إلى مناقشة مبادرة تشريحية تجريم التطبيع داخل البرلمان مستندا إلى أن تونس من بين الدول القليئة في المنطقة التي رفضت التطبيع وإن شاء الله يا ربي دول العربي كلها مبعثها ترفض التطبيع وتنشوه وشنه يصير فيها أسرائيل ونشوف القوة قادية بشتوقات قوية والوين بشتعدي بشتخرج مكلتها وانتاجها وشنه وشتعمل بشتعمل بشتعمل جبيرة وذكر أن عدد مباراة قد طرحت باتجاه تجريم كل إشكالة تطبيعة تهمن لحقوق الشعب الفلسطيني لكنها لم ترى النور معتبرا أنه يمكن لحركة النهضة بدورها تقديم مشروع قانوني نص على تجريم التطبيع ودفع باتجاه تمريره ولفت إلى أن تجريم التطبيع في الوقت الحالي يمثل رسالة تضامن مع الشعب الفلسطيني الذي يتعرض حاليا لعدوان غاشم من الاحتلال الصهيوني الله لا يبرك لهم ان شاء الله وان شاء الله ربي يحضها في وجوه الفلسطينيين ويحررهم وما تنسوش لايك واشتراك وتفعيل الجرس وكلنا مع فلسطين